السلام عليكم. كيما راكم تشوفوا ها هو ال panneau كاع تاع اللي لصقوا فيه الحملة الانتخابية كاع FLN، 1 FLN، 2 FLN، 3 FLN، كاع شوف FLN. هادو زوج منا هادي، هادو منا FLN. حزب الحاكم.